الشاورما وصلت، خلونا نطلع ونفردهم. هاي تعال تعال مشان شو؟ مشان نطلع بالطيارة ريحتنا توم. بس لا بتروح لسه لبكرة، لسه في قديش؟ هلا بكره هلا الساعة 12 عنا، بكره الساعة 12 لازم نكون بالمطار. عرفتوا؟ فطيارتنا على الساعة شي 3 تقريبا، هيك شي. شوف هالبطاطا cute. تعال حياتي، ان شاء الله يا رب بتحب الشاورما. هلا هدول جايبهم انا في هدول مدري كيف، ها صغار مشان بيكونوا اطيب الشاورما عن جد. تفضل. لمين جبت هدول كلهم؟ انا عامل diet، الله يسامحكم بدك تخلوني اكلهم يا عمي. خدي هاي بطاطا، خدي هاي البطاطس. حلو ال package، نشوف الطعمه. صايرين في منه عم تنتزع الشاورما تبعهم والله عن جد. حماتي ما لا كلهم دجاج صح؟ ها؟ لا في وحده لحم. هاي هاي عمي، هاي من اللحم. هاي لحم؟ لا في وحده بس. حمرا. شو حمرا؟ نفس الورقة. والله؟ لا ما دخل نفس الورقة، هاي spicy. الحمرا بتجي spicy. خدي حبيبي هدول لك من هدول. وين دانا؟ دانا. دان دان تعي دانا تعي. مريم لسه فايقة؟ أنا ما تاكل شاورما بالليل، هنوش تعبت ما بعرف ليش. خدي هاي توم. والله ما هو وقتها، ما بعرف شو صار. بس ما تكتري، أنا برأيي ما تاكلي توم. دانا تعي كلي. مزبوط عمي لحم هاي؟ ها؟ ايه. ما نكون جوعانين، حطوا هيك شوية توم، عرفتوا ما بنكتر. طيب. ان شاء الله ريتو طيب الف تعي صحة انزلي، أنا مطرح طالعة ما على يسوي فوق، يمري. بسم الله. لا خلص السكير طالعة أنا آخذه. نعم. طيب الشاورما. شايفين انا معلم هون مثلا ضربة الابرة، ان شاء الله تروح لبكرة. شوف نسيم ملاحظة هون معلمة عن قريب ما مبينة وقت بمسك تليفوني، بس بسمع حتى تقولوا مرتي ضربتني بوكس. عن جد. طيب كثير الشاورما، بس توم ما بعرف، أنا خايفة كثير يزعجني. لا تحطي توم. وماني حاطة توم، بقلبها بقلبها توم هي. حوالي. طيب خدي. ايش بدكم مخلل؟ عمي مخلل. شو ما بعرف. عمي ها؟ لا طيب الشاورما. لا بيجي عنا ها. يا ويلي جوعتكم بهالليل. دي سمعت كام؟ ايوه عمري انا على فكرة مو بطني انه لا هون طلع هون. في المعدة. هون. جي هيك ما بعرف، ما بعرف كيف. تتخلص. ايوه هذا من الجوع. والله ما بعرف. جوعانة. ماني اكلة. ملتهية بالاغراض. يعني ما تعرف هيك مع اولادي على الخفيف ما عملت لهم. هاي spicy بس مو spicy، يعني مو ما في طعم spicy. هذا اطيب. شوب ولا انا شوب؟ نعم. هذول صغار. هلا هاي كمان spicy. هاي كمان spicy. خليها دانا بتاكلها، بحبوا spicy. والله الشاورما طيبة كثير. على عيني حتى محمصة. بس كثير بعد بطاطا على فكرة. ها؟ تمام؟ لك مقالي. ايه. مع الشاورما ايش فيها؟ مع شاورما احلى مني. شاورما على السيخ. فكرة في مخلل. تعال عندي. صحتين، قوموا جيبوا شاورما بنص الليل. حبيبي. على فكرة ريحة الشاورما لك لك من ريحة مريم يا تحت. والله معبية شاورما مزبوط. مليانة قلبها. يا عين. حاطه اغراضها. خلصت، بس بدي اضبهم بالشنطه. طب يلا نفتح الشنطة نضبها، نبلش نضبضب. يلا حبيباتي يلا. فردة 400، 400 فستان، 350 تيشيرت، مع ما بعرف شو حبيبتي. ليكني عم بستنى انا، بس ما نلحق، مشان نلحق ننام لنا كم ساعة. هذا اخذه. حلو، خديه. شفتي انا مالي مثلك، من شوي عم حط ثياب، هذا ليش اخده؟ هذا ليش جايبه؟ كمان حلو. حبيبتي انت حطي لبين ما تعبى الشنطة، انا برأيي ما تسألي. اخ انا ما تعبى الشنطة. حطي لبين ما تعبى الشنطة، شو بيعرفني؟ هدول امي. لكن هلا اذا اخذت ثياب ما من هون بدها اجباري، بدها ثياب والله. ايه شو حبيبي؟ بس بدك بنزل بنصهم فاضيين ها؟ لا حبيبتي فهمت علي، شافتني على السريع. عم لكم اذا عبت شو، اذا هون عبت كل الشنط من سوريا ما راح تشتري شيء. بننزل، بس اذا الك سفر بنسافر مرة، شو بلدنا بدنا نضل رايحين جايين، يعني شو اقل شيء بالسنة بدنا نروح لنا مرتين ثلاثة عليها. وين المشكلة؟ انا بعرف. لك ثياب لإلي، قصة الثياب اللي جبتهم. والله يا جماعة شو كمشني وجع هون براس معدتي، وريتشو طلب اكل وهيك نزلت اكلت، بس يعني موجوعة، خايفة يزيد الوجع على الاكل. يا رب ما يعمل لي شيء، لانه اكلت شاورما وامي لا تاكلي بطاطا، لا تاكلي مخلل، لا تاكلي. قلت لها لو بلا الاكل كان احسن يعني. فطلعت بدي كفي الاغراض. هلا هون شوفوا عنا هذا البنطلون اخذته مع بلوزتين، وعنا هذا طقم، وعنا كمان البنطلون هذا الاسود انه من هدول البلوزات فيه لب عليه، واخذت البلوزة مع هذا البنطلون كمان. في عنا هذا الطقم اللي بيجي تنورة مع قميص. اما وهذاك البنطلون كمان راح اخده، فيني البسه عليه من هدول البلوز. هلا عن جد عن جد رجعت رغبت للفساتين، اخذت كم بنطلون. اما هون بدي اخذ هيك فساتين تكون مريحة، عندكم هاد وهاد، هذا اذا عشا شغلة عرفتوا، فاخذت فساتين هيك وهيك. يعني في عنا هاد كمان على سبدرين ابيض اذا حبيت البسه، يعني ما ضروري انه البس على شو اسمه انه يكون كعب، مو ضروري. انا رح اخذ هيك ورح اخذ هيك. في عندي هذا الكحلي كمان رح اخده. اما من تياب التعديل تعالوا افرجيكم شو طلع عندي، مش مو مشكلة يعني بعدله بعدين. اللي هو هذا انا ما طلبت انه يكون تحته شقفة او شي، انا طلبت انه يتسكر بهي الطريقة، يعني هيك بحيث انه يبينوا الموصولين هيك مع بعض، عرفتوا؟ هذا ما كتير حبيت. في عندي هون فساتين، رح اخذ هذا الكحلي مصمم عليه. في عنا هذا الزهر كمان، في عنا هذا الموف طلع